بيكم انا ريناد والبرنامج بتاعنا اسمه سوفا ار. انت رهف كمان سوفار، يعني سوفا بلس ار يعني سوفار. حلقتنا هيكون فيها العديد من المواقف، الريفيوهات، الحاجات السينمائيه. بصوا احنا عندنا حاجات كتير قوي. معانا 3 فقرات. اول فقره معانا هتكون فاتح وغامض. قد ايه كرييتيف؟ very creative. اوكي. تاني فقره معانا هتكون اسمها يمكن ريفيو. حسيتي انها ايه؟ food. يمكن ريفيو. هيكون بنعمل ريفيو ان احنا هنحاول ان احنا نقول وجهة نظرنا في ناس معرفش اذا كان مسموح لنا ان احنا نقول وجهة نظر، بس عادي دي وجهة نظرنا صح. تاني فقرة معانا اسمها يمكن ريفيو، واخر فقرة معانا حذروا فزروا. let's go. رهف شرفتيني على الصوفة بتاعتي. ميرسي قوي قوي. ممكن تكلميني على الاوتفيت بتاعك؟ الاوتفيت بتاعي ستارة جدا مفرش. لا بس it's very classy. Yeah, it's شكراً. very classy. I like it so much. we're matching. انا بصراحه لابسه العبايه دي. العبايه بتاعتي من H&M. انا من محل اسمه توشي تركي. توشي. Yes. ده موجود في تركيا ولا موجود هنا؟ تركيا. الحلو بالاتراك انه كتير بيهتموا بالمودستي والمحجبات وهيك حبيت انت بتعملي دعايه ولا؟ لا ده كله تمام. but توشي sponsor me. بس انا ايه رايك في الميك اب بتاع كتير حلو كتير. it's giving رمضان. واحده صاحبتي اسمها حنين عملته لي. where were you حنين when I came. يلا نبدا اول فقره معانا. الفقره دي معانا اسمها فاتح وغامض. ليه فاتح وغامض؟ عشان خاطر انا هجيب شويه صور لرهف، المفروض ان هم الموديل عارضات ازياء، وهنخبي حاجه من الالوان اللي عندهم، من الالوان اللي في الصوره يعني، وهنشوف قدره رهف على اكتشاف اللون اللي يناسب اللوك بتاعها. انا هختبر قدرتك في الفاشن. انت اوريدي انت فاشينيستا بلوجر فاشن بلوجر وكل الحاجات دي صح؟ I try. يعني نشوف مع بعض الصور ونشوف انت فعلا هتعرفي تكتشفي الحاجات دي ولا لا. الفقره دي اسمها فاتح وغامض. فاتح وغامض ليه؟ عشان خاطر هوري رهف شويه موديلز. الموديلز دول لابسين لوك كامل، بس انا مخبيه حاجه في اللوك، مخبيه لونها اكشلي، عشان خاطر اشوف رهف دقتها از فاشينيستا هتعرف تجيب اللون ده ولا لا. انتوا جاهزين للفقره دي عشان فيها ضرب نار، وبعدها على فكره هي لو غلطت في الحاجات كلها هيبقى فيه عقاب، وعقاب لذيذ. ايه اللون الماسنج هنا؟ اوف انا فكرته جراي. لا الجراي كتير طالع حلو. طيب قولي لي المفروض يبقى اللون ده لون ايه؟ it's red on red. ريد اون ريد. انتي قلتي كده. Yeah, because she's wearing all red. I think it's a monochrome look. اوكي جاهزه؟ Purple? يس. عشان انتي مش قد كده في الكالر لا الجديده. بس I would never. صراحة I would never wear purple and red. And I don't think anybody can rock it. ما لا شاء بس الله. هي عملتها. كتير ظبط عليها. هي عملتها وشكلها حلو جدا على فكره. ما هو confidence. جاهزه لتاني لون؟ الشنطه لونها ايه؟ Orange. طب انت ركزي شويه وانت هتعرفي. Green. What is the last؟ last. ارجع لبلاك. غمضي لي لو لازم ارجع لبلاك. Yellow. اخر كلام خلاص؟ Purple. يا purple يا yellow. خلاص I pick يا purple يا yellow. اوكي. Green. I was قلت لك خليكي، قلت لك You خليكي، looked at me and I was like قلت لك خليكي، قلت لك اخر كلام كان المفروض تفهمي من وجهه نظري من عينيا. حرام I said green. لا. I said green. I said green. انا كنت تبصي لي في عينيا، كانت عينيا بتقول خليكي على الجرين. ابدا ما كانت هيك، كانت جاهزه لثالث صوره؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الكوت لونه ايه؟ والله العظيم يا رب انا بديها كل السبل عشان تنجح. واحده لابسه فوشيا في فوشيا. في فوشيا. الكوت. ما انا خايفه اقول فوشيا يطلع مش مونوكروم لوك. يا فوشيا يا اصفر. قلت ايه اخر حاجه؟ فوشيا او اصفر. اصفر ولا فوشيا؟ انا عارفه عملت ازاي كده. لايك يا اصفر يا اوكي. ها احمر. انا لو انا اسود. لو انت هتلبسي عليها تبقى ايه؟ اسود. اسود. بس ده قديم قوي اللوك اللي انت بتتكلمي عنه. لو هو اسود يعني لو تخيلي اللي لابس فوشيا في فوشيا احنا كده بيزك. اصفر ايش؟ مش اصفر، اخضر. جرين يلو. انت كانت حتى كمان اللون اصلا مش عارفه. احنا بعيد قوي يا جماعه، احنا سوفر فعلا. بنسال المصور. لا مش اصفر.
اصفر اخضر اصفر اخضر بس مش اخضر بس مش اصفر. اخضر جرين، بس اللي هو بين الاصفر والاخضر. اوكي I was so close. يلا I'll give myself a point. يا بنتي لا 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 بوينت واللي قبليها بوينت. سوري next. يا بنتي انت غلطتي في اول واحده. اول واحده بس. يس غلطتي بس. بس انت هتتحملي عقاب. لا واحده بس لا انت عندك غلطتين. لا عندك غلطتين. ده برنامج انت دي صفار. وليتي. ده السوفا ار. انا هنا البوب. انا ار. انا هنا البوب. بوب يلا يا بوب. يلا جاهزه؟ I'm ready. I think it's purple or من الجانرا اللي انت حطاه كله الوان. انت هي اختارت باي ذا واي الوان. انا عارفه انه انا بس بختار اسود في كل شيء. بنطلون اخضر وشنطه لونها بلو. المفروض ان البلوزه تبقى لونها ايه؟ purple. بيربل. اخر كلام. purplish pink. purplish pink. اخر كلام. اخر كلام. انا حتى لما غشيت كنت حولها. انت دلوقتي هتتعاقبي. اوكي احنا دلوقتي في عقاب للفقره دي ولازم نتعاقب. اوكي انت حسيتي بكده صح؟ الغدر جاي. لا امال ايه؟ حاسه ايه اللي جواها؟ حاسه في غل وحقد. لا في حاجات حلوه. الشنطه دي فيها العقاب. في هنا حاجتين المفروض رهف تلبسهم عليها خلاص ويطلعوا حلوين، يطلعوا شيك، وتتصور بيهم صوره كده معانا. هنصورها صوره وانتوا تقيموا الاوتفيت بتاعها، بس هي لازم تحطهم على الاوتفيت بتاعها. اوكي جاهزه؟ في اوبشنز كتير. لا في 2 اوبشنز. ايه ده؟ وري الناس. دول ستيكرز اوكي هحط ستيكرز. اوكي ودول عربيات. اوكي احط. انت تعرفي ان اليانا عارفه اللي هي على ايه ما كنت ناسيني. I love her. كانت عملت كوين. اوكي كانت من يومين عامله فوتوشوت وكانت حاطه عربيتين هنا، عربيه هنا وعربيه هنا. كيف بدنا نلزقهم؟ هي كانت عاملاهم Palestinian girl كوين. queen. Let's see. Speaking of Palestinian queens, so am I. ممكن تحطي لي مثلك؟ انا كمان اللي هساعد في العقاب. اوكي شكله حلو. لا بس انت لازم تغرقي. عن جد؟ يا شو يعني اغرق؟ يعني لازم تحط لنا حاجه احنا نقول عليها واو. يعني احنا لازم ناخد صوره مع الفنانه بالشكل الجديد. حطي لي اياها لو سمحت. سيمتريكال. هيك سيمتريكال؟ والله ما شافت السيمتري. ولك هاي هون وهاي هون السيمتريكال. ماشي لو طلع بشع it's her fault. للاسف شكلها تحفه بالستيكرز. واو رهف مش ده العقاب. العقاب ان انت تحطيه على وشك وتغرقي لنا الكلام ده. لا سيبي لي نفسك. لا بس مش فوق. غني لي اغنيه وانا بحط لك البتاع ده. فوق از كريزي. لا خلاص. غني لي مين يا برو؟ احنا في رمضان. طب يا ستي غني لي حاجه لرمضان يلا. طلع البدر. لا مش للدرجه دي ما تقفريش. لا يلا رمضان جانا. هاتي يا رهف وشك. الصوره دي هتنزل عندك على السوشيال ميديا. والله القمر قمر شو ما عمل. مش للدرجه دي يا رهف. ريت ماي لوك. هما بقى يريتوا. لا. فقرتنا الجديده اسمها يمكن ريفيو، وفيها هنقيم لبس بعض من الممثلين وطريقه تمثيلهم في رمضان، وخصوصا ان احنا عندنا بروموز نعمل منه حوارات كتيره. اوكي اكتر حد الناس الفتره اللي فاتت اتكلمت اكتر عنه وقالوا يعني على المسلسل بتاعه في رمضان، يعني انا شايفه ان هو اخد يعني صيت واسع بالبرومو بس، ما بالك بقى لو احنا دخلنا جوه الليله هيحصل ايه. وهي Do you know her؟ يا انت عرفتي بجد استنوا ده هي حرقت لي كده اللي انا هقوله ثواني. انا كنت عايزه اقول لك مي عمر عامله قلق الفتره اللي فاتت كبير قوي. ممكن نتفرج على البرومو مع بعض؟ يلا. رقاصة مش برقص على السر، لا بطلع ولا بنزل، واقفة محلك سر. مشكلة اني مش عارفة الوم مين. الوم امي على العيشة اللي طلعتنا فيها. فقيره وامها تقريبا من كتر الضغط والقهر، وزي ما مامتك مثلا قالت قدام صحابها انه لو صحابها قالت لها مثلا رهف عندنا مش كتير وبتاع، لو كانوا ضغطوا شويه كان زمانك عملت ريزر. فاهمه ازاي؟ يعني من كتر الضغط اقوى من هيك. لا بيكبروا لحد ولا بيرجعوا حق لاصحاب، بس انا مش هسيب حقي، ورحمة ستي ما هسيب حقي. ورحمه ستاش ما يعني مش one فريم. هذيك في عندها مشاعر مليون مره من هاي. انهين انتصار. اسمها انتصار. يعني لا ما one فريم. نعم انت هتقارن انتصار بمي عمر؟ ابدا لا. لا مي عمر جميله وكله تمام، بس انتصار البوب بس في المجال. بس يعني وان شوت وفي وجه تعبير مليون مره اكتر من هذا. احنا ممكن نتكلم اصلا الحلقه كلها عن انتصار. دي عندنا
حته كده تانية، فاهمه ازاي؟ لأن عمري ما كملت حاجة. انا عمري ما كملت حاجه. ده اللي حبيته قسما بالله خلق الحق. اوكي، يعني اللي حبيته ماجد المصري، ماشي. انا ما حبيت في حياتي ولا احب قد ما بيكبر. ولا اللي ما حبيتوش. يعني هي ما حبتش احمد ما حبتش ده. نفسي اللي حملتها فوق طاقتها. وبنت الخالة دي يعني القلب، يعني العش. هي كم واحد بتحب؟ ما اكزاكتلي. تعالي نشوف الناس اللي اتكلمت على الموضوع اكتر. أوكي. يعني تمام. عندنا هنا مجله الايام تقريبا، قالت ايه بقى؟ مجله الايام او قبل عرضه في رمضان يوجه مسلسل ايش المخرج محمد سامي اسمه ايش ايش ايش. احنا في رمضان يعني. استغفر الله. عدة انتقادات بسبب موضوع العمل والمشاهد التي قد تناسب مع الشهر الكريم. وتقول الفنانة مي عمر عن شخصيتها في العمل ما أقدمه هو محاولة للكشف عن خبايا عالم موجود، أوكي. لكن من خلال شخصية رافضة له. فعندما قرأت النص وقعت في غرام الشخصية. هي وقع خلاص، يعني هو قال لها فهي أنت- accepting. لا خلاص، قال لها انت اعتمدي هننزل نصور. اوكي. انت فاهمة ازاي؟ وجوزها قال لها يلا قومي قامت. بس هو بس على فكرة هو محمد سامي كمحمد سامي هو شاطر؟ لا هو شاطر جدا. هذا قديم ولا جديد؟ ده هو في ايش لا جايز ما هي هيشوفوهم. جوزها على الست is what I want to know. Can I see the comments? اوكي ده كومنتس بيغير عليها موت. Literally محمد سامي للرجاله اللي بتتغزل فيها. قول ما شاء الله بس. القرف ده يتذاع في رمضان إزاي؟ ازاي؟ في رمضان هو مخرج كويس جدا على فكره، عامل مسلسلات كبيره جدا في مصر، ولو انت مش حاسه بقيمه محمد سامي احنا عارفين قيمته. اوكي بس احنا امتى حنعرف انه مو ضروري الواحدة تكون هيك عشان يصير المسلسل هي بتكشف واو. حاجه في المجتمع، انه تقريبا المجتمع فيه واحده. المجتمع مليان اشياء. let's choose. ماشي ليست تشوز، يعني ان نبين مين في المجتمع. هو برضو انت يو هاف ا بوينت، تمام. بس اللي انا بتكلم فيه انه يعني مش هينفع ان احنا نهين عرض محمد سامي ومي عمر بالشكل ده، لا، أنا في ما ناس بهين. اتكلمت لا، في صراحة. ناس اتكلمت عليهم كتير قوي الفتره اللي فاتت. انا بتكلم في انه هو مخرج وهي ممثله، في الاول في الاخر هي ممثله هو مخرج، صح. يعني مش هنمثل يعني صح. تمام. انت النقطه اللي بتتكلمي عليها صح، انه مش إنه انه في ما حاجات خلصت كتيره في الأدوار. المجتمع. اكزاكتلي في Yeah. حاجات كتير في المجتمع ممكن نتكلم عليها قبل. وبحس اوريدي حكينا عن الرقصات enough. thank you. محمد سامي انت لو بس تسمع الكلمتين اللي من هنا دول. Yes. بس انا عايزه اوريكي تصريح مهم جدا جدا من فنانه معروفه ومن فنانه كبيره جدا. اوكي. قالت تصريح كبير جدا زيها، تمام. دي عندنا استاذه فنانه رانيا يوسف. بدل ما انا او ماي جاد عرفتها، هي تبعت البطانه. بطانه. تعالي بس نشوف البطانه بتقول ايه. اشيل الشتيمه لوحدي هتتشتم هي معايا فنتشتم احنا الاثنين. هتخف الشتيمه شويه. في زميله At least مي عمر مي صغيرة. عمر no offense. من الرقاصه، تخيلي هتعمل رقاصه، انت مدركه؟ اشوف في عندها سينز عم ترقص. اهي هي بهذا العمر. أي. واو رهف يور سورود، لا واو. رهف يور سورود بجد. نو عن جد واو. انا مش هقدر اسمع الكلام ده. لا يا ريت لما اكبر اكون هالقد فلكسبل. نو عن جد. رهف يور سورود. ليه قد ايه عمرها هي؟ هي كبير مش قوي. بنقول لها يا رانيا، مش بنقول لها طنط رانيا. لا احنا ما بنقولش حد طن. لا هي بنقول لها يا رانيا، فهي عادي رانيا يوسف، وبعدين تهز زي ما هي عايزه. قبل كده قد ايه عمرها؟ ما بتلعب في يعني 60؟ هي بتلعب في الاربعينات ولا الخمسينات. بس بصي اصلا الحته دي، شفت الحته دي؟ يا ما شاء الله عن جد. نو ام اكشلي سيريس. واو. تمام. شيء اوريدي في انذر مسلسل عن رقاصين. في بقى واحد راح مستضيف محمد سامي وابتدى يساله ان انت راجل ولا وضعك؟ انت راجل مثلا انت بتغير على that's مراتك، kind of rude. That's rude. تمام. فتعالي نشوف قال له ايه. امتى محمد سامي بيغير على مي عمر؟ امتى بجد؟ كل لحظه وهي بتتكلم مع حد بغير. الله. بغير عليها طول الوقت، بس غيره صحيه. بس انا عامه احول. عندي حاجات كده عكس بعض شويه. انا بحب مراتي. العينين. انا احب اخرج مع مراتي تكون حلوه، احبها تلبس اللي هي عايزه تلبسه. باي ذا واي باي ذا واي فهمت الجو. بس هو فعلا عنده بوينت. يعني أنا مثلا معلش انا جوزي بيحب يشوفني شكل كويس، Yes. تمام، بس مش هرقص. To each their own. We're not gonna judge. اللي هي عايزه تخرج بيه وتعمل اللي هي عايزه. انا بحس اني انا هعيش مثلا 60 70 80 100 ايا كان، يعني اللي انا هعيشه هي كمان عندها كده. صح. بغير عليها طول الوقت، بغير عليها وهي بتتكلم، وبغير عليها وهي ما بتشتغل، وبغير عليها وهي في الشغل مع حد، بغير عليها جدا. بس من ناحيه تانية من كتر ما هي شخصيه يوثق فيها، ده شويه مريحني نفسيا. تعالي نتفرج على ازياء مي عمر في العادي. تمام. مبدئيا ازياء مي عمر طبعا في المسلسل
يعني رقاصه جدا اوكي تمام والله حلو هذا. اوكي بس ده لا بس بطنها مو مبين وهيك فاتس جود. ما فاهمه انه بس بالي دانسرز يوجولي مبين بطنهم. المفروض انها بنت حاره وبنت شارع فاهمة جدعة. إزاي؟ ده بقى بصي بنت حاره جدا خلاص. وده بس دايما لابسه عبايه ما شاء الله عليها. لا بس لا الرقص حاجه والعبايه حاجه تانية اوكي خلاص. وبعدين احنا في رمضان ما ينفعش. تمام ده بقى استنى تعالي بقى نتكلم على ازيائها في العموم. هي بتتبع ايه؟ أوكي. خلي بالك ان دي الاونه الاخيره اللي كانت لبست فيها مثلا كذا فستان. كتير شوفي حلو. ده واحد، كتير حلو. ده اتنين. نايس. مش كتير. انت حاسه ان هي مايله لايه؟ الستايل ايه؟ مودست. لا مش كتير. ميرميد. اكيد ميرميد. يا ماسكه فيه بقالها فتره يعني. اي ثينك هي بتحب انه يبين خصرها. اكزاكتلي بس اي لاف ات. هي ماشيه اكتر مع الترندي لوكس والفاشنبل وحتى بلبسها العادي مش كتير انه شيز اكشلي بس هي بتحب اكتر انه الميرميد شيب which عامل جسمها بشكل حلو يعني. يس. هدخلك بقى دلوقتي على تاني حد المفروض ان احنا هنعمل عليه يمكن ريفيو، وهي حديث كل مره بتنزل فيه اي مسلسل. الاستاذه الكبيره الجميله على فكره، الجميله جدا جدا جدا، الاستاذه ياسمين صبري. كلهم جميلين. استاذه مين؟ ياسمين صبري. ياسمين صبري. اي لاف هير. لا ما فيش كلام عليها بصراحه. صح حلوه جدا صح. حلوه قوي وطويله. لا وحلوه. هي حلوه and she's sportive. I think she swims. بتعمل كل حاجه، بتسبح وبتلعب وبتطلع وبتنزل. طيب اوكي مش في رقصه. تعالي نشوف يعني انت من اللوجو بتاعها مش رقاصه المره دي، لا من اللوجو بتاعها فهمتي ايه؟ بيقول لك الاميره ظل حيطه. حسيتي بايه؟ هورر. انت حسيتي المسلسل مسلسل مرعب صح؟ انا حسيت كده وهي حست كده. اذا الفايب بتاعت مسلسل مرعب. تيجي نشوف البرومو. يلا. او اكشن يعني بس انه مبين انه درام. اوكي يلا بينا. في حاجات كتير قوي غلط بتحصل. كل حاجه بشوفها بعينيا بيكتبها لي وبيقنعني ممكن احكي كومنت صغيره يعني I don't mean it انا bad way بس بحس لغتها المصريه مش كتير. لا دي اسكندرانيه، دي تقول طلعنا ونزلنا ورحنا ورجعنا. اوكي بس اذا اسكندرانيه موت. ما تتكلمش مع اسكندرانيه. لا بس اسمعي كيف بتحكي. او يمكن هي بتجرب انه هيك تحكي بس اسمعي هلا ركزي بحكيها. اللي هو عايز يقنعني بيه. انا ما بقتش عارفه الكذب من الحقيقه، ما بقتش عارفه الصح من الغلط. اوكي انا فاهمه وجهه نظرك. أوكي. بس هي ياسمين صبري حتى في لقاءاتها مثلا مع اي حد تفضل تقول لك انا عملت كده لما كنت انا بحس انها مش مرتاحه او مش عارفه عشان الناس ما تحكي عنها زي ما انت هلا عملتي اسكندرانيه. تمام. هي بحس ان ياسمين صبري طول الوقت حاطه نفسها في حته فاللي هي عايزه طول الوقت تعمل بتتكلم بشكل وبتتكلم بطريقه مش بتاعتها. هل انت كده في الحقيقه لما بتقعدي مع باباكي بتقولي له انا يا بابا لما انا كنت بعمل انه هنوني، هل انت بتتكلمي كده في العادي ولا ممكن I don't know؟ فعشان كده انت حسيتي انها مش مصريه. انا ما بقتش فاهمه حاجه. زينب انت الاميره اللي نفسي اكمل حياتي معاها. متخيله ان الاميره ظل حيطه عشان قال لها جمله زي دي؟ بس كتير انا بس محتاج فرصه ان هي تعرفني. انا طالع عيني وبنحت في الصخر عشان ارضيك. طبعا كل الرجاله دي بتموت في ياسمين صبري. هو برضه مش عاجب ومش بيتقدر ومش هسمح لك باللي انت عملته ده تاني ابدا. انت بتقول ايه؟ مش انا البنت اللي انت بتتمناها وبتحلم بيها. في حاجه غلط. ما خدتيش بالك من الممثلات وخدتي بالك من ياسمين صبري في حاجه؟ الوحيده اللي حاطه ميك اب. ياسمين صبري امتى ممكن تحسسينا ان انت بتعملي مشهد؟ دي مشكلتي معاها. مش مشكلتي انا، مشكله الشعب المصري كله. انت حد لذيذ قوي، انت حد كيوت واوريدي محبوبه از فاشن ايكون. انت يور فيري فاشن ايكون. بس بجد امتى هنحس ان انت بتمثلي؟ انت عامله كده طول الوقت. اتخرجت من الجامعه كده، اشتغلت حاجه بسيطه في اسكندريه. اشتغلت ايه في اسكندريه؟ اول وظيفه اشتغلتها بعد تخرجي من الجامعه كوظيفه، لان انا اشتغلت وقت الجامعه كمان. لا بس انا عايزه اجيب الحته اللي هي قالت فيها انها شيء بسيط. يعني انا متخيل الناس اللي كانت معايا في المدرسه الحكوميه يقول لك دي كانت معايا في الفصل، والناس اللي جنبهم يقول له بس انت كذاب. انت معقوله كنت مع الست اللي راكبه العربيه الرولز رويس؟ لا يمكن. يقول لك لا انت كذاب، مفيش صوره. حقيقي معاك صوره مع ياسمين صبري؟ بالظبط. فاذا انا كنت شايفه. فاذا انتوا بتحكوا اذا لا بس هي بتتكلم على طبيعتها، يعني مش زي ما كانت قاعده مثلا مع بس كانت قاعده مره مع اسعاد يونس. بس كانت فيري فيك.
المره دي يعني قولي شويه كويسه. أوكي. هي دايما بتتكلم على ان انت بتحط لنفسك الستاندرد بتاعك، وانت اللي بتكون انت مين قدام الناس، والناس لازم تتقبلك ذا واي يو ار، فاهمه؟ هي عايزه تحط نفسها ايمج، واكشلي شي ديد. يس. خلاص بس يلا نمثل بقى. ده مره عملت مسلسل كانت فيه المفروض عامله حادثه، عامله الكدمه هنا وفول ميك اب ونايمه كده، عارفه انت الاميره النعيسه. بس يمكن المخرج هيك بده. هم المخرجين كلهم شكلهم عايزين حاجه تانية. مش نفسك مع تشربي انه حاجه يلا بجد والله العظيم؟ مش نفسك تشربي حاجه؟ يلا انا هنعمل اوردر. انا هجيب حاجه من جاست فريش. حلو، يبي لها جوس. يبي لها جوس. شوفوا قد ايه السرعه. طلبات اسرع دليفري في الامارات. طلبنا من جاست فريش. انا طلبت لك اورنج بالباشن فروت، وانا طلبت مانجا بالباشن فروت، وطلبت لنا ده. هتقولي لي ايه ده؟ ايه ده؟ اساليني. واو، حبيت ان هم جايبينه في تلج. فتحناه اخيرا عشان بس احنا عملنا حاجات كتير قوي واحنا بنفتح. شكلها يامي قوي صح؟ بصوا راسبيري شوكليت، طعمها حلو. حامض وحلو، you have to try it. طعمها بجد حلو قوي. حبيتها. حبيتها كتير انا كمان. اسمه جاست فريش. لا بجد طعم الشوكولاته حلو قوي. يعني تتجاب على الفطار يعني. كنا بنتكلم في قد ايه هي حد فيري بيوتيفول، كل تمام، بس احنا في التمثيل احنا عندنا صفر تمثيل، فاحنا ممكن نشتغل في الموديلنج، وده الكلام اللي بيقوله المصريين في كل مره ياسمين صبري بتعمل مسلسل او بتعمل فيلم يقولوا لها ركزي على الفاشن وركزي على الحاجات. انا عارفه ان انت عندك موهبه التمثيل ونفسك فيها، بس تنازلي على ان انت تحطي مكياج. حتى الانسان الممثل عشان يكون ممثل شاطر لازم يمثل صح. بس تعالي نتفرج بس طب على ما حدا حكى إشي عن ياسمين وقال طبعا يا لهوي good luck baby. تعالي نشوف مثلا انتقاد المسلسل. يعني نشوف حد انتقد فعلا المسلسل قال ايه. هم لسه حضروه. حد قال لك ايه؟ خالد شاهين قال لك ايه؟ ياسمين صبري عندها مسلسل السنه دي اسمه الاميره ظل حيطه. بصراحه أوكي. هي بتحور في الكفر قوي للاسف مفيش دعايه جيده للمسلسل لحد دلوقتي. هي بصراحه ما عملتش اي دعايه، ما اعرفش هي مش معاها فلوس على كل حتى هون شكلها والله شكلها ركبها جني وهيك. يا بنتي مش راكبها جن، الموضوع مش له علاقه بالجن، بس هي مدينا ايحاء ان هي موضوع الجن. حزينه. واصبح وجود ياسمين صبري في الدراما باهت جدا، حتى انها السنه اللي فاتت عملت مسلسل اسمه رحيل لم يحالفه الحظ. السؤال المهم، ليه ياسمين مصره انها تعمل مسلسلات بطولتها رغم انها ما بتنجحش؟ معاها فلوس. I don't think هي اللي بتدفع حق الهاد. اسم مين مخرج ما بده اسم في مسلسله؟ ميك سنس. فاشن وايد صراحه هي ما فيش غلط عليها كتير بصراحه، شطورة. بس نفس الستايل طيب. ما بتطلعش منه. She has a الميك اب certain هو style. لا بس اتس كلاسيك. انت يا اتس ا بنتي كلاسيك لوك اولويز. لا هي دايما بتتبع نفس الستايل لدرجه ان هم مشبهينها بجورجينا. لا وين جورجينا وين شبه شكلا. اي دونت ثينك لبسا. هديك شو حبيبتي؟ حلوه قوي بصراحه، جامده موت يعني. بس انه هديك ايه متعريه جامده compared to موت. her. جامده موت. اوكي جامده موت. بس جامده موت. جامده موت. هو اي حد جامد موت خلاص يلبس اللي عاوزه. معلش اوكي. وبعدين وي لاف يو. يلا نسيب الناس في حالها. يس وي ليسن اند وي دونت جادج. عارفه انت الفقره بتاعت كل ما حد يتكلم يخلص كلام. انا مالي. تعالوا نخلص كلام. فقرتنا الجديده هتكون اسمها من السنه للسنه. من السنه للسنه هنخلي رهف تختار من علبه سنه من السنين، وهنشوف الموضه كانت عامله ساعتها ازاي، كفر المسلسلات كان عامل ازاي، كانوا بيتصوروا وقتها الازياء، الفاشن، طريقه الكلام، كل حاجه هنشوفها في البوكس ده. جاهزه؟ لا اختاري. حتى ما فيني اقرا. لا طب انا عاوزه 1996. 1980. اول حاجه هنتكلم فيها عن ازياء الحقبه دي. لحظه شوي. تقريبا كانوا بيلبسوا لحظه ما كلهم بس عارفه انه هاي الحركه تبعت الليجينجز وانك دي رجعت تاني صح. طب والستايل ده ايه رايك فيه؟ كمان رجع تاني، بس يعني مستحيل حد يلبس ليذر اصفر. أي. تخنت كتير بس هم عملوها، هم شاطرين Yes. جدا بصراحه. ده كانوا سبورتي قوي بقى. ده بتتعمل لحد دلوقتي عادي. حتى دي كمان رجعت تاني. كانوا يلبسوا كروب توبس. ايوه طبعا كتير مرتب. انا for me I love this boy. وانا كمان البسه كمان تاني دلوقتي. Yeah. والفكره ان دول كمان نفس النظام، يعني ده رجع تاني اصلا. هلا مستحيل البس اصفر على اصفر بس يعني. بس رجع تاني انا حاسه ان المشهد ده رجع تاني. عندنا مجله اسمها مجله حواء. الثمن 15 قرش المجله. انت متخيل 15 قرش دلوقتي اصلا ميت اصلا من زمان، شبع موت زي اجدادنا كده. 15 قرش واو. تخيلي. المجله دي اتعملت يوم 27 سبتمبر 1980. انا اصلا مواليد سبتمبر. انت مواليد ايه؟
ابريل. انت حوت؟ لا انا حمل. برافو عليكي. ليه مالهم؟ لا بكره الحوت. عاوزه اقارن بين ممكن لو سمحت نقارن بين المجلات. اكيد يا رهف. مثلا دي مجله سنه 1980 لفوج. خلاص فوج، شوفي قد ايه الكياته والحركات والليله. كتير. تعالي بقى نشوف مجله مصريه عاديه، مجله الكواكب. قاعده على كنبه عاديه خالص، المصور جه صورها بلحظتها وهي خلاص وقاعده على الكنبه وعايشه حياتها. ناتشورال. بس احنا المجله كفر مجله، انت متخيله هاي هيفضل معانا رهيبة رهيبة عن اكزاكتلي جد. هيفضل معانا فتره. فايه تمام بلاش خلاص طيب. بلاش. ده المفروض كفر المجله. الاستاذه عندنا ناهد الشريف، اتفضلي. هي وقفت على بلكونه، خدوا لها الصوره مجله الموعد وخدوا اللقطه دي. انا ما اعرفش استاذه ناهد الشريف يعني مي عمر. انتوا بتتريقوا على مي عمر؟ ما حدش تريق مع عمر. لا بالظبط، شفتوا حتى رهف دفعت عن مي عمر. تعالوا نقارن ما بين حاجه. دي صوره مثلا الاستاذ عبد الحليم حافظ خلاص قاعد في البيت عادي، ما بياخد صوره للمجله بتاعته. يعني هم واخدين الصوره بتاعته عشان خاطر يحطوها كفر للمجله. راجل قاعد في بيته عادي جنب الورد وبتاع. حتى بصي نظرته حزينه جدا، انا ما اعرفش هو ليه يعمل كده. نفس السنه في مجله اتعملت في انتوا شايفين فرق؟ احنا ايه العيب فين؟ هل احنا هم بس سابقيننا؟ هذا إله ناسه وهذا إله ناسه. وات دو يو مين؟ هذا إله ناسه وهذا إله ناسه. ليه احنا طب احنا دلوقتي في كرييتيف جدا في العرب، وبرضه ليها ناسها وهناك لهم ناسهم. بس احنا وير فيري كرييتيف. اي نو ان هم عندهم كرياتيفيتي عاليه حتى جدا. هاي يعني صورة رهيبة، مش إلها مش يعني ايه صوره رهيبه؟ صوره يعني عبد الحليم حلوة. حافظ شايف اصلا باصص ازاي يعني. حتى هو لو- ما اتعشاش مثلا. نوم بس عن جد يعني إنه ستيل. هلا بتفهم انها مش المفروض تكون ماجازين كفر، بس اتس نوت باد فوتو، اتس نايس فوتو. انت بدك تكون بس وجه وهيك. انه لا بس يور هدول تيكينج ابوز. انا فاهم انه بس هدول بيعتمدوا على جمال الانسان. هون اذا لاحظتي اتس مور اباوت ذا كاركتر، انه هذا عبد الحليم حافظ حنحطه طالع أنت حلو حاسة طالع كده؟ يس. اما هاد شكلا على الوجه، حتى هديك عشان هير ميك اب وهير فيس واتس كلوز اب وما بعرف شو. انت بجد حاسه الاحساس ده؟ يا اي ثينك سو. هم ما عندهم كاركتر، ما عندهم كاريزما اصلا. الاجانب مالت عليهم بصراحه معاكي. شكرا. ماشي تعالي نشوف المجلات. شوفي مجلاتنا احنا زمان. الله اكبر. never wanna take it back. شوفي بس مجلات الميك اب شايفه عندنا. ليه ما بيعملوا زوم ان؟ لانه يعني الحواجب. خلاص استني بس. شوفي بس مجلاتنا احنا ومجلاتهم هم. قشطه. ادي المجلات بتاعتنا سنه 1980. ايه ده؟ هو ايه ده بجد؟ هو ايه ده؟ هو ايه ده بجد؟ ايه الخط ده؟ ايه خط المطلقه ده؟ الايرينج تبعها اكبر من حياتي. ندخل على افلام، كفر الافلام مثلا. ده كفر اهوت سنه 1980 للاستاذه نجلاء طيب فتحي. فيه رسم والستريشن. فرجيني الاجانب شو كانوا يعملوا. شوفي بس نبيل عبيد قاعده طيب ازاي. اوكي هاي شوفي نبيل عبيد قاعده هاي ازاي. رسمه يعني يو نو illustration. تعالي بقى شوفي. هدول ما تعبوا حالهم. اتس نوت ايفن illustration، اتس فوتو. Do you think؟ اي نو. هاي رسمه برو. بس شكلها حلو يعني. رهف ده حلو ده لانه cover انت فيلم. هنا برين واشت، وانا هذا الناس البرين واشت. يلا عاد. انت تعبانه من جوه. انت فلسطيني يلا. انا دمي فلسطيني. اوكي يعني انت مش. احنا دلوقتي بدانا ان احنا نبعد خالص على انه نقول ارائنا، ودلوقتي احنا عندنا لا بس عن جد ما فيك تقارني هدول، ما فيك تقارني. انا معاكي برضو. احنا دمي فلسطيني صح. والفقره الثالثه معانا والاخيره في برنامجنا النهارده اسمها حذروا فزروا. يا ترى من الاسم انت حاسه ايه؟ حسيت فوازير رمضان. جود جوب. Yeah, because it's not creative. لا بس فاتح وغامض حلوة. ويمكن ريفيو ماشية. فشكلكم زهقتوا في الثالث فقرة، بس يلا ماشي. عارفه لما زهقنا يلا حذروا فزروا. حذروا فزروا. جاهزه؟ يلا جاهزة. الفزوره للاستاذه شريهان. ركزي. كان سندباد بيسميها في رحلته بلاد الواك واك. أرض الدمار طرحت أزهار، وقالوا للعالم كله بالعلم والذوق نتحداك. الاجابه الصين. اخر كلام. الصين. احمدك يا رب ان احنا هنعمل العقاب. الاجابه هي اليابان. اصلا هي رقصت بعدها رقصه اليابان وكانت لابسه لبس ياباني، بس انا ما رضيتش اوريهولك. اوكي بس انا حكيت اليابان وانت ماليش فيه. انت احنا كل هننفذ شوي- العقاب دلوقتي. برنامجي بيتي حياتي كلها. خلاص. روحوني. انت متخيله العقاب ايه؟ لا طب ما تيجوا نشوف. اوعي والبيننا ايه ده؟ هتشوفي. ثانيه يا احمد. ساميه واحمد، تحطي دول في ودانك.
كدابه. ده عقاب انا عملته I made it with love. حياة ربنا العقاب ده made with love. مش باين ابدا. العقاب هيكون حد قال لك اني بحب البيبيز؟ انت شلت السماعات؟ هنعيد من اول وجديد. حطي حطي كل ما هتشيليه ومش هتستحملي هنحط العياط من اول وجديد. ليه؟ لازم تستني بالظبط. احنا هنحط تايمر اهو 5 دقايق. It's actually so annoying though. 3 5 دقايق. 3 دقايق 3 دقايق 3 دقايق مين الفيديو 45 seconds. يلا 1 Yes I'm ready. 2 3. انا زعلت، انا حاسه انا متضايقه، ما تقبلتش العقاب. انا اكتر حاجه دلوقتي غصن عليا حياتي ان انت ما اتضايقتيش من العقاب. انا كنت فاكره العقاب هيضايق عليكي حياتك. Sorry not sorry. لا بجد انت حيوانه جدا. انت ليه ما اتضايقتيش؟ اصل انا بحب استفزك. يعني هو ضايقك العقاب؟ لا لا برافو، قولي والله العظيم ما ضايقني العقاب. ما بحبش احلف على الحاجات التافهه دي. رهف ما تتكلميش مصري عشان دي اكتر حاجه ممكن تستفزني من اي بني ادم. ليه؟ زي ياسمين صبري I sound the same. لا ياسمين صبري بتتكلم مصري اسكندراني، دي بتقول رجعنا ونزلنا وحطينا خلاص دليتي اهلها. رجعنا. ايه رايكم ايه رايك في البرنامج بجد؟ والله حلو بجد لذيذ والله. لذيذ. انت اتسليتي النهارده؟ يس عشان انا كتير صاحبتك انبسطت. واحنا بلوجر ولازم نقول على كل حاجه حلوه. لا بس عن جد كتير انبسطت. عايزه اقول لك شكرا انك جبتيني على السوفا. رهف ريناد حتى لما بتقولي سوفا رهف إلها صوت. انت تنحى موت والله العظيم ان انت بجد واخده اسمي واخده برنامجي وعايزه تعيشي بيه. رهف وقال رمضان ممنوع السرقه. صح استغفر الله العظيم. برافو عليكي. ها ميرسي قوي لاستضافتك ليا. اعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان ينزل لكم كل الحلقات بتاعتنا. بس مش كل الحلقات هتكون حلوه للدرجه دي. لا انا في الاسبوع الجاي معايا ضيف اوبا.